الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. مرحبا حبايب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بألف خير. اليوم جيتكم فيديو جديد، فيديو مع نور. ومثل ما كل مرة معوديكم انه قبل ما نبلش مقادير لا تنسون اللايك والاشتراك وتفعلون زر الجرس حتى يوصلكم كل ما هو جديد. ويلا نبلش مقادير. هنا عندنا ملعقة عسل، وعندي كوب ماي، وعندي زنجبيلة، نص زنجبيل اخذت متوسطة الحجم، بس اخذت نص. على هاي المقادير نص. قطعتها حلقات، ومن بعدها دقيتها بالهاون، وراح اخليها على النار حتى تسخن. عندي كل المقادير راح اضيفن. اكو شغلتين انا ما ذكرتن بالمقادير، اللي هو عصير ليمون. تاخذون ملعقتين ليمون تخلونه فوقه، وتخلون رشة صغيرة من القرنفل أو ما أعرف شو يسمونه، بسمار. المهم تخلون عليه ملعقة صغيرة، ومن بعدها تخلوها تفور لحد ما تثخن ويصير قوامها ثقيل. هاي الوصفة سويتها لأنه تعرفون تغيير الجو والبرودة وما أعرف وحرارة تصير، لأنه هذا الوقت كلش متغير الجو، فهاي تفيد للي صدره وعنده قحة، كلش مفيدة. طبعا أنا مو دكتورة أوصفكم إياها، بس عن تجربة. مثل ما شايفين هذا قوامها يصير ثقيل كلش. ومن بعدها أني حطيتها سويتها مثل الحامض حلو. وخليت جواها نشا. أنا خليت جواها نشا لأنه تعرفون إنه هي مو مكبوسة ولا مغلقة، فيكون هي متعرضة للهواء، فمن هاي تظل تلزق، تظل تذوب. فأحسن شي تخلولها النشا حتى ما تلزق. وهذه كل ما أنتم مثل أحد عنده قحة، وكل المواد صحية وما بيها أي مواد يعني مضارة، من العسل ولا الليمون ولا القرنفل، معروف إنه للصدر زين. فأنصحكم إنه تسووها، وحبيت أسويها بهيجي أجواء لأنه تغيير الجو مثل ما قلت لكم. وإن شاء الله عجبتكم الوصفة، ولا تنسونا باللايك والاشتراك. وهسه تشوفون إن أني من بعدها كملته وخليته ينشف كلش، وهذا شكله النهائي. اكيد اني هواي كثرت لنشا حتى ما يلزق، وهاي شكلها النهائي. كلش طعمها كلش طيب، وبيها لسعة حرارة بسيطة، ما اقولكم كلش قوية، بس بيها لسعة حرارة بسيطة. هذه اني خليتها بعلبة من بعدها وضميتها. انتم مش وقت ما تحبون، مش وقت ما واحد عنده قحة او شي ياخذها. اصلا هي مو بس هم يعني انتم تستمتعون بها تاكلوها هيك، يعني مو شرط انه بس تقحون، هماتين تفيد انه تستمتعون بها، لان طعمها كلش لذيذ. اني هواي احبها، وان شاء الله راح اسوي لكم مربى بالزنجبيل، كلش طعمها طيب. ولهنا ينتهي فيديونا، واشوفكم على خير.